إلى روح العلامة الجليل نور الدين السالمي. ليست الأعمار ما يقاس بالسنين، بل بما يبقى بعدها من أثر. منظوماتك ما زالت تنبض بالحياة بيننا، تهدي قلوبنا وتوقظ عقولنا وتربي نفوسنا. كم من طفل نطق أول أبيات العلم من منظوماتك، وكم من شاب استقام اعتقاده وهو يردد أبياتك، وكم من معلم وقف أمام طلابه يشرح كتابا ألفته فتكون حاضرا بيننا وإن غبت عن الدنيا منذ عشرات السنين. نكتب إليكم ونحن نعلم أن الكلمات تقصر أمام مقام العلم، وأن الشكر لا يحيط بجميل من جعل حياته وقفا للمعرفة، حتى غدت مؤلفاتكم جسورا تعبر عليها الأجيال إلى الفهم والبصيرة. ولأن الأثر العظيم لا يحيا وحده، فإن امتناننا يمتد إلى أبنائكم وأحفادكم وكل من حمل هذه الأمانة بمحبة وإخلاص، فصان تراثكم وحفظه من أن يطويه النسيان، وقدمه للأجيال كما تقدم الكنوز الثمينة بعناية تليق بقيمتها ووفاء يليق بصاحبها. لقد كانوا الأمناء على النور الذي تركتموه، فلم يخفت وهجه بل ازداد إشراقا حتى وصل إلينا، فكان لنا منه نصيب ولمن بعدنا نصيب. فلكم ولهم من قلوب طلاب العلم في كل مكان دعاء لا ينقطع، وامتنان لا تحده الكلمات، وإجلال يزداد كلما فتحنا كتابا أو تعلمنا مسألة أو أدركنا أن المعرفة التي بين أيدينا وصلت إلينا لأن رجالا أوفياء آمنوا بأن العلم ميراث لا يجوز أن ينقطع. أيها الإمام الجليل، نم قرير العين، فغرسك لم يذبل، وبذرك لم يمت، ونورك لم ينطفئ، ولا تزال الأرواح ترتوي من معينك، والعقول تتفيأ ظلال علمك، والألسنة تلهج بالدعاء لك في كل زمان. رحمكم الله رحمة واسعة، وبارك في ذريتكم، وجزى أبناءكم وأحفادكم خير الجزاء على ما بذلوه في حفظ هذا الإرث العظيم، ليظل نور العلم ممتدا لا تحجبه السنون ولا تطفئه الأيام.